ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله لكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على وسلم على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد برحمتك يا أرحم الراحمين. Baik, doa guzaриsh करता हुजूर सजद रशीद दरबार शरीफ हुजूर ख्वाजा मनी मेहदी महमूद आप दा हुक्म है कि किबला सैयद मोहम्मद इस्माइल शाह से दुआ है. ये सब करेंगे उसके आप थोड़ा जाना
یہ عظیم تربیت پر سبب ہمیشہ خیر اور ان خانوادے کو آپ دے برادر حضور خواجہ شمس الدین سے حضور خواجہ علی الدین سے کہ انہیں دے سایہ اور محبتہ جمیں ہند اور پیار یا اللہ انہیں ہمیشہ سلامت رکھیں ان گھر کو ان خانوادے کو ہمیشہ آزمائش و امتحانات معافی عطا فرما اور یہ لکھیں لوگوں کا سہارا یا اللہ اور ان اقبال لوگ کے اپنے شان کریمی دل بخیر انہیں دی حفاظت فرما اور ہر خدمت خلق دے عمل دے اندر یا اللہ انہیں دی بے حساب مدد فرما کہ سارے واسطے سارے سکون دا سبب ہے راحت دا سبب ہے دکھیں دا لوگ دور تھی دے جسمانی روحانی ایمانی تقاریف ان درد کو دور تھی دے یا اللہ ان درد کو ہمیشہ قائم دائم رکھ ان خضر بھی قائم دائم رکھ ان گھر دے خدمات کو عمل فرما انہیں پاک دے سلسلے کو آپ دے مشن کو بعینی ہی طریقے سے نقطہ عروج تک پہنچا ہے